والله الحمد لله والشكر، يعني الاجواء هنا يعني زينه، واول مباراة كانت يعني تعرف. بس الصوت واضح شباب؟ نعم حبيبي اسمعك. لكن قلت لك يعني الحمد لله والشكر انه تكون دائما اول مباراة تكون صعبه، لكن دخلت ويا الفريق وانسجمت يعني ويا انت قول لي لو صاير ال double كان سويت بيومها؟ والله يعني كان يعني فشي حلو صار، يعني اول دخولي اول مباراة واسجل هدف تكون فشي حلو. اكيد. لكن الحمد لله والشكر ان شاء الله على المباريات القادمة ان شاء الله. اقول لك علي البهادلي يقول لي البارحة حكيت لك كلمتين ثلاثة بالبرتغالي، يقول لي اياهم بالجو هسه. والله قلت له bom dia. يعني شنو؟ الو، تقدر تترجم لنا شنو يعني؟ Bom dia يعني صباح الخير. وبعد؟ و tudo bem. ايه؟ و obrigado. هاي زين، ثلاث كلمات هواي متعلم ميمي. زين خليني اياها بجملة. انا قلت له علاوي، قلت له بعد شهرين راح اصير برتغالي ها؟ ايه. وشوف لك برتغالية هناك وبعد ما تجينا اصلا. لا لا ان شاء الله. يا اخي من الاول تحترف باوروبا. اريد تحكي لي ميمي اريد تحكي لي شنو الفرق او شلون شفت الاجواء، يعني شنو الفرق بين الخليج وبين تجربتك الان، ولو هي اول مباراة لك، بس اريد اعرف شنو الاختلاف. والله تعرف يعني انت اوروبا دائما يعني تختلف، صح انه يختلف عن الخليج، لكن كانت البداية مع الخليج يعني انا اعتبرها محطة انه تعلمت الاحتراف، تعلمت انه هواي اشياء تعلمتها صح من احترافي بقطر. اها. وقدرت انه انجح هنا من خلال احترافي بقطر، يعني من رحت للقطر انا وعرفت الاجواء وعرفت الاحتراف، قدرت انه انجح هنا والحمد لله والشكر. يعني انا صار لي فترة قصيرة هنا يعني. اها. دخلت ويا الاجواء اللاعبين، دخلت تمرين، يعني دخلت الاجواء بسرعة، يعني حتى انجليزي يعني شوي طورت انجليزي. زين احكي لنا جملة بالانجليزي. لك شو تريد شنو؟ اي شيء. How are you? I'm good. What about you? I'm fine. I'm fine. Okay حبيبي ميمي، نتمنى لك كل الخير وان شاء الله يعني فال حسن يعني بهذا انتقالك، وان شاء الله بالمباراة القادمة ترفع اسم العراق عالي وتسجلنا هدف، واكيد راح يشغل كل مواقع ال social media لان انت هداف وبطل، وكل قدمه مع المنتخب الوطني ان شاء الله ينعكس بتجربتك في البرتغال. شكرا لك يا مهند، وان شاء الله لنا لقاءات اخرى، بس اريد من عندك فيديو بالحلقات القادمة، يعني تسوي لي تحشيشات داخل التدريبات غير شيء، وتوعدنا بهذا الشيء. شنو تقول؟ والله ان شاء الله ان شاء الله نروح التمرين وتدلل ان شاء الله، ربي يوفقكم وتحياتي. شكرا لك يا حبيبي ومع الف سلامه.